السلام عليكم حبيباتي وصحة فطوركم، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وتكونوا غاية وانتم تتفرجوا في هذا الفيديو. جيت اليوم وجبت لكم هذه الجولة اللي كان عليها طلب كبير بالبزاف، وما شاء الله كم كبير من التعليقات جاوني على هذا المحل. كملوا الفيديو الاخير باش تشوفوا هذا المحل وين، وما شاء الله راه عنده العجب المعجب وب des petits prix. واللي راها جديدة معنا ولا لاول مرة تشوف قناتي، نقول لكم مرحبا بك حبيبتي ومرحبا بك في عائلة بنت الباهيه. ما تنسيش تضغطي على زر الاشتراك، فعلي زر الجرس تيوصلك اي جديد نحطه. ونرحب بك حبيباتي الغاليات، اخواتي في الله، نقول لكم ربي يحفظكم وصحة رمضانكم. ما تنسونيش بال j'aime وال commentaire وال partage. اروحوا تشوفوا حبيباتي ورانا بلاصة. هاكو تشوفوا هنايا رانا متواجدين في دار الحياة، هاي طريق الترام التهويده نتاع اللي تهودكم بولفار ماسكارا مدينة جديدة. المهم رانا في مدينة جديدة، ها ولا المحل en face هذا البيع بالتقسيط للاجهزة الكهرومنزليه. تخلوا تحتها ولا ال feu rouge اللي دخلكم البولفار ماسكارا، من على يدي اليمنى الدورة كاين تهويده تاع جامع الشريفيه. هنا ها ولا المحل نتاع Vedette Bijoux اللي طلبتوه مني بالبزاف، اللي عنده بزاف صوالح ما شاء الله. وهما لهنايا باطيمات نتاع دار الحياة، وهي la carte visite نتاع المحل اللي فيها الفيسبوك الانستغرام والسناب تاع المحل اللي هو Vedette Bijoux، وتلقوا تاني الرقم نتاع الواتساب والفايبر. وما تنسوش اللي تروح للمحل تقول له باللي جيتك من طرف بنت الباهيه باش يتهلا فيكم. المهم حبيباتي تهلاو في رواحكم. نبدا لكم بالسيكان هنايا تاع العيد تاع البنوتات اللي راهم les modèles راهم من 40,000 حتى ل90,000. كاين هذا الموديل هنايا اللي يجيك شغل كي silicone، modèle تاع باربي. كيما هادو خويا هنايا، هادو اللي جايين كي السيليكون هادو 65 65. كاين هادو 40,000، هادو 40,000. هما تلقوا عندهم بزاف les modèles تاع الصغار. كاين pochette اللي داخله ثاني تاع الصغار، pochette كيما السيكان هنايا، سيكان كاع 100، هادو 100,000. كاين هاد les pochettes هنايا راهم 70,000. تكون هادو 100,000. كاين هاد الموديل هكا هنا راه 60,000، 60,000. خويا اللي تاع الطابله هادو 10,000، هادو هنا 10,000 تاع الصغار. كاين هاد الموديل هنايا 25,000، 25,000. ولا ستيكات خويا هنايا هاد المساسيك. هادو dix mille. 10 mille. وهادو هكا تاع باربي؟ هادو زوج 15. هادو زوج 15 mille. درتات خويا. شوفي من تما وين كاع 20. كاع 20 mille. هادو 15 mille. هادو 15 mille. كاين هادو تاع حتى 20 تاع بلاستيك كاع 15. même هادو هنا 20 mille. وهذه هنا les bas culottes 25. عنده ثاني les bas تاع العيد. كاين هكا بلا les strass، كاين les simples، كاين هكا في ال modèle simple. عندها هكا تاني les couleurs. هنا تاني هاد les modèles تاع les papillons تاع الشعر. عندكم كاين الموديل من 15 mille حتى لهكا. هاد الموديل دار 30 mille. كاين هكا تاني في ال noir، كاين في ال blanc cassé، كاين تاني هاد les sticks هكا. هاد الموديل تاني راهم 15 mille. كاين les papillons هكا، كاين تاع 25، كاين تاع 30. هادو هنايا راهم 25، 25,000. وهادو خويا هكا تاع باربي 20 mille. كيما هنا في الطابله كاع 20 mille ولا 10 mille، 20 mille، 15 mille. من 10 mille حتى ل 25. 10 mille حتى 25 mille. كاين les crapes كبار. هادو هكا ينباعوا بالوحدة. هادو 20 mille حبه. 20 mille. 100 les deux modèles. هادو 90، كاين 80، كاين 65، 70، كاع les prix. كما قلت لكم كاين من 10,000 حتى 25,000 حتى ل 30,000. شحال هادي؟ واه هذيك dix mille تاع 5000. ولا طلع تكون هنا pochette شوية. غدوه باذن الله تكون كان هنا حاجة. تعرف ال système. وهاد ال pack خويا اللي فيها 5 pièces هذيك pack كيما راهي 30 mille. فيها des motifs. ها هما les motifs تاعها. وهاد الموديل خويا 40 mille. هاد ال serre-tête هكا مع المساسيك تاعها 25. كاين بال 20 حتى ل 25. هذا الكخاب هنايا هذا الموديل راه 35 mille. من 25، من 20 حتى 35. هادو راهم من 20,000 حتى 35,000. هما فيهم les motifs، سي نوريهم لكم. كاين هنا هاد les serre-têtes. هذوك 30. المهم كاين بزاف les motifs، هي ماشي خير كيما كي تجيو نتوما تشوفوا في الحانوت. كيما قلت لكم الحانوت جاي في دار الحياة en face الحانوت اللي يبيع électroménager Facility. هذوك 15. كيما les crêpes شحال كراب من 10000 حتى ل 20000. من 10000 حتى ل 20000. هادو 15000. هادي les modèles دي. هاد صغار. هادي شحال دارت؟ 10000. 10000. تاع الصغار كاين من 30 حتى 50. وهادو هنا هكا تاع الكبار؟ هادوك 50. 50. هاد المشاطي هكا تاع الصغار 50. هادو 50000. هادو هكا شحال داروا؟ هادوك 20000. هاد les barrières هكا شحال داروا؟ هادوك من 25 حتى 50. 25000 حتى 50000. هاد les porte-monnaie هكا تاع صغار؟ 50. هادوك la femme شغل style تاع صغار. كاين هادوك كبار فيهم les motifs مازال داخلين باذن الله غدو يكونوا ان شاء الله. وهادو هكا كبار شحال؟ هادوك كاع 50. 50. هاد les porte-clés هكا شحال؟ هادوك 35. 35. كاين صغار يديروا 35. صدر غير هنا هكذا صغار. هادو صغار واه. هادو كبار. وهاد les boîtes هكا بال فيهم accessoires؟ complet ديال 40000. 40000. خواتم 5000. 5000. كاين les modèles تاع les bracelets مثلا اللي تقدر بعض تاع les bracelets 15000. تاع الميكي هذيك دارت 20000. voilà 15000. هاد الموديل 20000. وهادو خويا من؟ هادوك paquet كيما راهي 20000. blanc كاين في ال rose. هادو خويا من هاد الموديل وهاد الموديل هنا وحده؟ هادو 15. هادو اللي يجي فيها الزوج ديال 20000. وحده 15. هادو 20000 وهادي راها 15000. هادو خواتم تاع الصغار راهم 5000. وهادو شحال؟ يجوعوا هاد الخواتم. كيما هاد les barrières هنا خويا؟ هادو 20000. voilà فيهم les motifs. Même هادو هكا 20000؟ هذيك 25. هذا 25000. ما هادو هنايا؟ هادو les parures كاع 25. لا 25000. كيف فيهم هادوك les stickers داخل؟ فيهم les stickers، كاين اللي فيهم les pinces، كاين اللي فيهم مراية ومشطه، هكا ثاني 25. صح. هادو هكا شحال؟ هذيك 25. هادو 25000. هادو ثاني هنا 15 ولا 20 هادو؟ هادوك 20. 20000. وهادو هنا تاع كيتي؟ هذيك كيما راهي complet 20. 20000. كان غير هكا الموديل. كاين هادوك. و les serre-têtes خويا هكا تاع الكبار؟ هما الصغار كاع يجوا قد هادي، مكاينش تحت هذا صغير. تبدا من 25 حتى 50. 25000 حتى 50. هذيك 40. هذيك هما الصغار كاع maximum. maximum papier نجي قد معاك، مكاينش papier يكون صغير. كاين هكا هاد الموديل تاع طفيره. ولا هذاك الموديل شحال عندها؟ لا بصح قليله ولا عندك حاجة هكا parce que قلتي ما عندهاش، لا ما عندكش هكا غادي نديرها هي عندها غير الحرقات، الحرقات هذوك نخمم شنو ندير لهم. غير كيما ال prix، غير كيما الاخرين. هذه دير 40، هذه 50. 50، هذه 50. شحال هادو هكا تاع الرسل هكا؟ 15000 paquet. هادو هادوك serre-têtes 30000. هادو تاع كبار ولا تاع صغار؟ تاع كبار. شحال هاد الاستيكات؟ 15000. 15000. وال uni هادو simple 10000. فيهم كاع les couleurs سوا. هادو 50 جايين style diadème هاد les serre-têtes. لا الصغار هكا؟ هادوك ال simple تاعهم داروا 30000. 30000 هكا 50. نروحوا لل plaqué or وال acier. غادي ندير لكم دوره غير خفيفة باش ما يجيش فيديو طويل. انا بازيت كثر على الصوالح تاع الصغار. عندكم هادو راهم 20000، كاين هكا راهم 50000. عندكم هاد الخواتم هنايا كاع acier inoxydable، كاع راهم 25000. كاين هكا هاد les modèles هنايا راهم 50000. هادو تاني هنا راهم 50000، هادو تاع ال acier. عندكم هنا هاد les modèles راهم 100000. كاين هكا 180، كاين هكا 100000. كاين هاد la parure هنا deux pièces راها 160، هاد ال modèle acier. كاين هكا راهم 100000. كاين هاد الموديل هنا راه 240000. هذا جاي parure كاملة. كاين هادو 140. كاين تاني هاد الموديل راه من الفوقه هاد الموديل هنا راه 240,000. وين حبه كاينه. ما عندي ارجع صباط. كاين هاد الموديل تاع Cartier هنا راه 220,000. المهم انا وريت لكم غير شوية تاع les modèles، ما نقدش نوريكم كاع les modèles. تما راني وريت لكم الحانوت c'est bon، راكم تعرفوه وين جاي. مرحبا بكم. كاين les modèles هنايا، كاين تاع 100,000 وكاين تاع 120,000. عندكم هذا الموديل هنايا في ال plaqué or راه 160,000. هادو هنايا 120. خويا هنا هذا 160,000. هذا plaqué plaqué. شحال هذا النص؟ كيما السوايع راهم 160. كاين 160 كاين 150. 160 150. عندكم السوايع من 150,000 حتى 250,000. عندكم هكا تاع الجاكوار راهم 80,000. هذاك الصغار هابطة حديد هذاك هذه في l'acier، في l'acier 120. تلقوا كيما هذا الموديل عنده في l'acier وعنده ثاني في ال plaqué. plaqué دارت 80. في ال plaqué راهم 80,000. وكيما هادو اللي هنا هكا الموديل اللي هنا داروا 100,000 في l'acier. 100,000. هكا هادو كاع les modèles هنا كاع 100,000 bracelet وحده. وكاين les modèles اللي بالخاتم داروا 150. simple كاع لا كيما هكا 150. هادو بالخاتم، بالخاتم داروا هذاك، لا هذاك الموديل دار 140. 140 صح. هادو هكا تاع Hermès هادو كاع 100,000. كاع 100,000. وين اختي هذيك 20,000. كيما هادو هنا يجو ثلاثة في رحبة ولا كاين اللي يبغي يدير ثلاثة، كاين اللي يبغي يدير كيما تاع ثلاثة في رحبة شحال يديروا؟ trois temps دير 250 هذا شهر 250 وب la pièce يدير 100,000. وكيما هذا الموديل هكا اللي يجي ثلاثة في رحبة هذاك دار في الزيكزاك دار 200,000. كان عندنا في ال simple تاعها داير 100,000. كمل يدخل normalement باذن الله. عندكم هاد الشمار تاع الظهر، راه داير لكم promotion راه 250,000. Bon ال motif تاع الشمار يتبدل، كاين اللي يجو هكا chargé ب les pierres يجو فيه ال vert ال grenat، كاين هكا الموديل اللي يجي فيه ال bleu. هنا عندكم les parures نتاع ال plaqué or راهم من 150 حتى 200 250. ال motif. كنت ثاني الحزامه عنده كاع les modèles من رقيقه حتى العريضة، كاين doré في ال argent، وعنده ثاني في ال rose gold في البرونز. كيما الحزامات راهم عنده من 150 حتى 350 الف. الموديل على حسب اللي تبغوه، تبغوه في ال carré، تبغوه في ال ovale. كاين ثاني هاد الموديل، voilà كاين ثاني هاد الموديل اللي بزاف لي سقساوني عليه هاد الخطرة، ثاني راه متوفر عنده. تلقوا فيه هكا ولا تلقوا فيه اللي يجي هكا doré كيما اللي بوه نسا الكبارات، هذا نتاع لويزا اللي تجي مشبكه.